أهلا وسهلا بكم أصدقائي في حلقة جديدة نتعلم فيها أغنية جديدة. أتمنى تكونوا بخير وسلامة. أغنيتنا اليوم هي أغنية كالاشو نوبدارو، أغنية كردية على مقام البيات اللي نتعلمها أكثر. تابعوا معنا. طبعا أصدقائي الأغنية على مقام البيات نستعمل فيه سي نصف بيمول. هلا راح ندق السلم الموسيقي كمان: صول، لا، سي، دو، ري، مي، فا، صول، صول، فا، مي، ري، دو، سي، لا. هلا راح نبلش بالأغنية. راح نستعمل فيها صول. لما ندق التيل النصاني فاضي، صول، لا لا لا، ري ري ري، سي، دو، ري ري ري، سي، دو، ري ري ري، دو دو، سي سي، صول، لا لا لا، ري ري ري، سي، دو، ري ري، دو، سي، ري، دو، سي، دو، سي سي، لا لا. طبعا هاي الأغنية كاملة. هلا راح نعزفها بشكل أبطأ. صول، لا لا لا، ري ري ري، سي، دو، ري ري ري، سي، دو، ري ري ري، دو دو، سي سي. هذا نعتبره مقطع، والتكملة مقطع ثاني. هلا راح نبلش بالمقطع الثاني. صول، لا لا لا، ري ري ري، سي، دو، ري ري، دو، سي، ري، دو، سي، دو، سي سي، لا لا. طبعا هلا راح نعزف الأغنية بشكل طبيعي.